سالو لي زامي، اهلا وسهلا بكم في فيديوهات تعليم اللغه الفرنسيه مجانا. انا هبه. درسنا النهارده بيكون بعنوان les articles contractés. يعني ايه les articles contractés؟ يعني الارتكلز اللي معمول لها contraction يعني دمغ او مضغوطه. تعالوا نشوف هي ايه. الدرس ده انا بعتبره من الدروس المهمه جدا في اللغه الفرنسيه، فيا ريت نركز فيه لان هو هيعلمنا ان احنا نعبر عن نفسنا بشكل افضل. الدرس ده بيكون حوالين حرفين جر. اول حرف هو دو وتاني حرف هو والحرفين الجر دول في المعنى انا رايي ان هما احيانا بيكونوا عكس بعض. يعني مثلا حرف الجر دو باللغه الانجليزيه بيرادف of, about, from. في اللغه العربيه بيعني من. يعني انا مثلا اقول انا جايه من، فهاجي اقول استخدم حرف الجر دو. طيب حرف الجر هو عكسه تماما. في اللغه الانجليزيه بيعني to او with، او باللغه العربيه بمعنى الى. فانا لما اكون رايحه مكان هقول انا رايحه المكان ده، يبقى انا جايه دو المكان ده ورايحه المكان ده. حلو قوي. تعالوا ندرس الارتيكل كونتراكتي، ليز ارتيكل كونتراكتي الاول علشان نفهم انا بقول ايه. اول حاجه لو حرف الجر دو جه بلس لو اللي هو اداه المعرفه اللي هي بتيجي بمعنى ذا او بمعنى الالف واللام بتوع المعرفه، وهنلاقيهم على القناه في دروس تعليم اللغه الفرنسيه على باسم ادوات المعرفه. فلما بيجي دو بلس لو ده بيدينا دو. وناخد بالنا كويس قوي من الفرق في النطق ما بين دو وما بين دو. حلو قوي. طيب لو كتبنا حرف الجر دو بلس أداة المعرفة لا اللي هي أداة المعرفة للمفرد المؤنث هيبقى هيدينا حاجة اسمها دو لا. طيب لو خدنا حرف الجر دو بلس أداة المعرفة الابوستروف اللي هي بتيجي للكلمات اللي بتبدأ بحروف فويل هيديني دو ل. طيب لو خدنا حرف الجر دو مع أداة المعرفة لي اللي هي بتيجي للكلمات الجمع هيديني دي. حلو قوي. طيب بالنسبة لحرف الجر نفس القصة. لو جه معاها دمغناها أو عملنا لها ميكس مع أداة المعرفة لو اللي هي بتستخدم ل أدوات المعرفة اللي بتستخدم للمفرد المذكر فهيديني طيب بلس لا اللي هي أداة المعرفة للمفرد المؤنث هتديني ألا. طيب بلس الابوستروف اللي هي بتستخدم للأسماء اللي بتبدأ بفويل سواء مذكر أو مؤنث هتديني ل. طيب لو خدنا حرف الجر بلس لي اللي هي أداة المعرفة للأسماء الجمع هتديني حلو كده. طيب خلينا ناخد أمثلة عن الكلام ده علشان نحاول نفهم ازاي حروف الجر دي عكس بعض، معناهم عكس بعض. لو أنا قلت je parle de toi أو قلت je parle à toi ايه الفرق في المعنى؟ لما بقول je parle de toi يبقى انا قصدي اقول ان انا بتكلم عنك. I'm talking about you. لو انا قلت je parle à toi يبقى انا بتكلم اليك، انا بوجه الكلام اليك، يبقى معناها I am talking to you. يبقى ده الفرق. I am talking about you ولا I'm talking to you. يبقى لما اقول je parle de toi انا بتكلم عنك. يعني انا بقول مثلا ان فلان عمل الحاجه دي فانا مش عارفه انت بتتكلم عن مين، فاقول je parle de toi انا بتكلم عنك. طيب لو واحد بقى بيكلمني وانا مش عارفه هو بيكلم مين فعايزه اقول له انت بتكلم مين، فهيقول لي je parle à toi انا بكلمك je parle à toi. طيب كده واضح الفرق ما بين حرف الجر دو وحرف الجر لما استخدمناهم مع الفعل parler يتحدث عن ويتحدث الى.
خدتوا بالكم من الفرق في اتجاه؟ انا بتكلم عن وبتكلم الى دو و طيب لو انا عايزه اقول انا جايه من القاهره هقول ايه؟ هقول je viens du Caire. je viens du Caire لان القاهره اسمها باللغه الفرنسيه لو كير، فهي كده كده فيها حرف الاداه التعريف لو كير. فعشان كده لما بقول انا جايه من القاهره فبقول je viens du Caire. يبقى دو اللي هي يعني ايه دو كير؟ انت ليه قلتي دو كير؟ عشان انا قصدي اقول je viens de le Caire، بس في الفرنساوي مفيش حاجه اسمها دو لو كير. بنعمل بقى كونتراكتي، بندمج حرف الجر مع اداه المعرفه فبيدينا ايه؟ دو، فتبقى je viens du Caire. حلو قوي. طيب لو انا عايزه اقول انا رايح النادي لو كلوب، النادي. طيب انا رايح يبقى je vais. حلو قوي، سهله. طب عايزه اقول لو كلوب، غلط، مفيش حاجه اسمها لو كلوب. امال هقول ايه؟ اهو الدرس بتاعنا النهارده اللي درسناه بتاع les articles contractés، يا ريت نركز فيه، ده درس مهم قوي. بيقول ان حرف الجر لما بيجي بعديه اداه المعرفه لو بيتنطق او بيبقى بيدينا حاجه اسمها اداه جديده اسمها او، فبقول je vais au club على طول. je vais au club، سهل جدا. طيب اخر مثال عندنا je fais du sport. je fais du sport يعني ايه je fais du sport؟ يعني انا بعمل من الرياضه. يبقى كأني عايزه اقول je fais de le sport، بس مفيش حاجه اسمها je fais de le sport. امال ايه؟ الفرنساوي بيعملوا كونتراكشن، بيعملوا دمج لحرف الجر دو مع اداه المعرفه لو وبيدونا دو، فبتطلع في الاخر بنقول ايه؟ je fais du sport. je fais du sport. طيب المثال المقابل ليها مع بيقول je mange gâteau au chocolat. je mange gâteau au chocolat يعني ايه je mange gâteau au chocolat؟ هو كان عايز يقول gâteau je mange يعني انا باكل، gâteau au chocolat بقى، ودي معروفه جدا يعني مستخدمه دارج قوي استخدامها. لما باجي اقول باللغه الفرنسيه انا عايز جاتو بالشوكليت فبقول اسمه ايه؟ جاتو او شوكولا. يعني هو كان عايز يقول جاتو لو شوكولا، لكن طبعا بما ان مفيش حاجه اسمها الو، امال اسمها ايه؟ اسمها او على طول، فبيقول جاتو او شوكولا. جاتو او شوكولا. درسنا النهارده انتهى، كان درس سهل قوي. لو حاسس انك استفدت ما تنساش تدوس سبسكرايب وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك وشير علشان الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن وعلشان غيرك يستفيد. باي.